نكوني صريحه. هذه لا دراهم، هاد l'intervention راح نخسر عليها دراهم 3500. ما نكذبش عليكم، انايا في الامورات تاع l'esthétique et tout je préfère نحط دراهم parce que on sait jamais راطيوني، ولا كي تكوني بدراهمك ماشي كيما تكوني on est d'accord البنات؟ باش الا كاش ما صرا بعيد الشر له ربي له ربي يقدر، نخبط الطابله ونعرف كيفاش نواسي. mais par contre كي نروح باطل يبداو غير يليكيدو فيا، يبالك يعطوني médecin il est pas compétent، تقول لك هذيك هي قيس دراهم، ماشي même pas قيس دراهمك parce que باطل. mais après كي نروح بدراهمي c'est حاجة واحدة اخرى. mais نقدر نبارطاجي لكم la clinique et tout الا تفاهمت معاها. قال voilà moi je suis influenceuse، عندي بزاف الناس يتبعوني، المحتوى تاعي نهضر على الجمال والاناقه، وكاين ناس اللي يحبوا يديروا l'esthétique، mais je suis pas la seule، وتساعدهم بالك. est-ce que tu veux que je te partage ولا je te fais une publicité؟ mais تماك نبداو نهضروا تولي حاجة professionnelle، نهضروا على les conditions، soit تنقصي لي زينيه مليح، soit نخلص بدراهمي l'intervention كيما راني رايحة d'ailleurs نخلصها بدراهمي، وشنو تخلصيني حق la publicité وحدها، parce que la publicité تاعي انايا مع les cliniques نديرها 3000 euros، donc الا حبت نزيد لها غير 500 الا حبوا. ما نعرف شكون دوكا، est-ce que ال responsable راجل ولا مرا ولا، parce que انايا عيطت على اساس cliente normale، درت عطاوني devis، عطاوني les procédures وفهموني كيفاش، بعثت لهم حتى تصاور تاع ال corps تاعي devant derrière واش راني حابة، فهمتهم بلي راني حابة حاجة ماشي over، و عطاوني le prix. وصفه التسمين راني هضرت عليها chaque fois اختي، مسمنه تاع لازم لي شحم، parce que ما حاش ندير سيليكون ولا راح ندير بالشحوم الذاتية. الشحوم الذاتية هادو البنات ال gras تاعك تاع le corps تاعك وين ينحوه، كي تكون عندك ال gras زايد في كاش جوايه كيما الظهر كيما الكرش كيما الفخاد كيما هنايا الزنود، ينحولك ويعمروا لك جهات واحد اخرين اللي لازم يتعمروا، كيما العضلة النائمة اللي عندنا بزاف حنايا نسى مشاكل فيها، ولازم تخرج soit بال sport soit بعملية تجميل quoi. هادوك تماك هذيك هي la partie لي ال corps humain، corps تاع les femmes surtout، ماشي رجال، نهضر على النساء.